الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أسأل الله العلي العظيم بأسمائه وصفاته أن يتقبل مني ومنكم وأن يغفر لي ولكم. أيها الإخوة، نحن نملك كنز عظيم، نملك كنز عظيم. ما هو هذا الكنز؟ وكنز الإسلام. تأمل معي جيدا. كنز هذا كنز الإسلام. كلما تبحث في الإسلام وشرائع الإسلام تجد أنك تلقى جوهرة، تلقى لؤلؤ، لكي تطمئن القلوب وترتاح. لذلك لا سعادة للعباد إلا بالتمسك بالكتاب والسنة وبهذا الدين. أقف أنا وإياكم في هذه الدقائق مع تعامل النبي محمد صلى الله عليه وسلم مع أهله. نحن لدينا علاقات في المجتمع، صح؟ علاقاتك مع المجتمع ترى تختلف من شخص إلى آخر ومن فئة إلى أخرى. فهناك علاقات مقدسة شرعها الإسلام وبينها، منها علاقتك مع الوالدين، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وعلاقتك مع زوجتك، ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها، وعلاقتك مع رحمك، وعلاقتك مع جيرانك، وعلاقتك مع أصدقائك وزملائك. إذن هذه علاقات. كيف نضبط هذه العلاقات إلا بضوابط الإسلام؟ ولذلك النبي محمد صلى الله عليه وسلم، نقف أنا تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع أهله. كيف كان يتعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع أهله؟ كان عليه الصلاة والسلام يشعر أهله بكمال الحب. والحب أي عمل هو؟ عمل قلبي أم عمل جوارحي ظاهري؟ عمل قلبي. ولذلك الحب ترى إخواني هو القاعدة الأساسية لأعمال القلوب، كما ذكر ذلك ابن القيم عليه رحمة الله حينما قال: إن العبد في سيره إلى الله كالطائر. شبه بقيم أن الإنسان كالطائر، رأسه المحبة وجناحيه الخوف والرجاء. شوف الرأس المحبة، لو قطع رأس الطائر ما عاد حتى لو كان عجلين ما تستلم النزول. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم وهو جالس مع صحابته فيأتي عمرو بن العاص، وعمرو بن العاص داهية من دهاة العرب، رجل ذكي داهية. فكان النبي صلى الله عليه وسلم لما يجلس وعمرو بن العاص موجود، النبي صلى الله عليه وسلم يلمح عمرو بن العاص، يطالع عمرو بن العاص، فظن عمرو بن العاص أن النبي صلى الله عليه وسلم يحبه. فقال عمرو بن العاص في أحد الجلسات: يا رسول الله، من أحب الناس إليك؟ فما كان من النبي صلى الله عليه وسلم إلا قال: أحب الناس إلي عائشة. من عائشة؟ زوجة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. انظروا كيف يا إخواني يطلق النبي صلى الله عليه وسلم مشاعر الحب لزوجته ولأهل بيته. ما استحار ولا قال وسط رجال ولا كذا، لا ولا من جاملهم. وكيف لو قلت أن زوجتي قال والله أنك تخاف من زوجتك وأنك مدري كيف وأنك كذا، كما نشوف الآن في المجتمع. قال عائشة. فقال عمرو بن العاص: لا يا رسول الله، من الرجال. احنا ما أقصد شوف، تخيل عائشة أحب الناس كلهم. قال: طيب من الرجال؟ قال: أبوها. إذن فالنبي صلى الله عليه وسلم يتعامل مع أهله من منطلق الحب، والحب معانيه عظيمة جدا. الحب بمعنى أنك تقدم كل ما فيه سعادة من تحبه. ولذلك النبي محمد صلى الله عليه وسلم لما كان مع خديجة رضي الله عنها عندما بدأ الوحي، كانت من معاني الحب والمشاعر التي هدأت بها من روع النبي محمد صلى الله عليه وسلم عندما نزل عليه الوحي، فجاء إليها وهو خائف فقال: دثروني دثروني، زملوني زملوني. فماذا قالت له خديجة؟ والله إن الله لا يخزيك، إنك لتصل الرحم وتعين المظلوم وتحمل الكلب. يعني بيّنت لها إيش؟ بيّنت محاسن عليه الصلاة والسلام، وهذا الذي ينبغي أن يكون ما بين الزوجين من الحب والاحترام والتقدير. تقول عائشة، انظروا كيف مشاعر الحب. شو يا إخواني، ترى الأولاد والزوجة دقيقين في ملاحظة الأب. عائشة رضي الله عنها في الحديث الصحيح تقول: إنني لأشرب الشربة وأنا حائض. أشرب الشربة وأنا حائض، ثم أعطي النبي محمد صلى الله عليه وسلم فيضع فمه على موضع فيه في القدح،
شوفوا يا إخوان كيف دقة عائشة رضي الله عنها في كيف أنها لمحت النبي محمد صلى الله عليه وسلم. شوف كيف مشاعر الحب. شوف شربه، تقول كان يحط فمه في موضع الفم اللي شربه، وإنني لآكل العرق من اللحم، يعني اللحم، ثم تعطي النبي صلى الله عليه وسلم فيضع فمه على موضع اللحم اللي أكل منه. لا إله إلا الله يا إخوان، شوف مشاعر الحب، شوف الدقة كيف. وكان النبي صلى الله عليه وسلم وإن كان في الحديث ما قال ولكن يستأنس به في التعامل مع الزوجين، صفية بنت حيي زوجة من زوجات النبي صلى الله عليه وسلم، وهم ذاهبين للحج، فكان الذي يقود البعير يعني قاد البعير بقوة، وفي فترة برك البعير بصفية، فجاء إليها النبي صلى الله عليه وسلم وهي تبكي، فمسح النبي صلى الله عليه وسلم دمعه بيده عليه الصلاة والسلام. شفت كيف الرفق بالمرأة والحب والمشاعر التي بين الزوج وزوجته. ولذلك نحن بحاجة إلى أن نحيي هذه الأمر. لماذا؟ ليش؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر الخيرية هنا، قال عليه الصلاة والسلام خيركم لا من هو الونعم؟ من هو الونعم فينا؟ الونعم فينا اللي يضيف واللي يمكن يتقدم وتعال وارحبوا وتحياكم الله والله كذا وذا، هذه جميلة جدا، ولكن حقيقة الخيرية في أهلك وزوجتك. ليه؟ لأن هم اللي يبقون معك، هم اللي يعيشون معك. لو مرض واحد منا لا قدر الله وأصيب بعملية، حتى عملية بسيطة جراحية، من اللي يقوم معه في البيت؟ هي زوجته، هي اللي تشل ومن يقوم وانها إلى دورة المياه، ويمكن تغسل حتى ملابس إذا فيها قاذورات. طيب وين الأصحاب؟ وين الشباب؟ وين ذولا؟ وين الكشتات؟ وين كذا؟ وينهم ذولا؟ ولذلك البعض يعطي معاني الحب والتقدير والاحترام والخدمة والوناسة لغيره، لغير أهله. لا يمنع أن تطلع مع زملائك وتبسط معهم وتعيم الله خير، لا يمنع ذلك، ولكن انتبه لا تميل. وإذا أتيت عند والديك ولا أنت أتيت عند زوجتك وأولادك لو أنت قاسي وأنت شديد. النبي صلى الله عليه وسلم مات كل أولاده الذكور ولم يبقى معه إلا البنات. وش الحكمة في ذلك؟ ليش؟ لكي لا ينشغل الناس، هذه من حكمتين، لكي لا ينشغل الناس بمن يرث بعد النبي صلى الله عليه وسلم الخلافة، يمكن ولده لو جاء ولد ذكر قال. والأمر الثاني تسلية لمن؟ تسلية لمن ليس لديه ولد أو لمن فقد أولاده. لأن بعض الناس الحين قال كيف؟ قال والله معي أولاد والبنات ما في. ليش يا إخواني؟ ترى خطأ من الأخطاء. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث، قال ولد صالح. إيش المقصود بالولد؟ ذكر الأنثى. فمات النبي صلى الله عليه وسلم يبقى معه إلا بناته وأحفاده عليه الصلاة والسلام. كيف كان يتعامل معهم؟ أمامة بنت زينب كما ورد في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه، أظن أبو هريرة، دخل النبي صلى الله عليه وسلم من حجرته ليصلي وإذ به يحمل أمامة بنت زينب بنت صغيرة، يحمله ويصلي، حتى أنه يقول الراوي يقول إذا سجد النبي صلى الله عليه وسلم أو ركع وضعها، وإذا قدوا بيقوم حملها عليه الصلاة والسلام. إيش المعاني هذه توحي إلى أمرين، إلى أن الصغار بحاجة إلى قرب الآباء منهم. يقال في التربية أن الطفل الصغير يحتاج إلى 15 ضربة لمسة يوميا، تلمسه، تمسك على راسه. لذلك تشوفون الأولاد الصغار اللي عنده أولاد صغار ولا شيء، إذا شاف الأب ولا الأم إنه منشغل طلع في راسه وطلع منه ولف وسحب وتصح يلف، يبغى ايش يبغى؟ هو يبغى الحنان، يبغاك تقرب منه، يبغاك تعطيه شوي وجه، يبغاك تعطيه فيلف عليك ولما تضمه. ولذلك كان هذه المشاعر صلى الله عليه وسلم لهذه الطفلة لكي يبين لأمته ولكي يحبب هذه الطفلة للصلاة. يحب هذه الطفلة ايش؟ الصلاة، فتشتاق للصلاة لأنه قريب منها. يقول أبو هريرة رضي الله عنه خرج النبي صلى الله عليه وسلم في يوم من عادته ألا يخرج فيه في الضحى، ما يخرج النبي صلى الله عليه وسلم إلا في هذا اليوم خرج. فيقول أبو هريرة تبعته، فمر النبي صلى الله عليه وسلم ببيت ابنته فاطمة رضي الله عنها، فقال النبي ما دخل البيت، خارج البيت، بيوت قديمة، فأخذ ينادي فاطمة فيقول أثم لكع، واللكع في اللغة العربية يعني الولد الصغير، ما يقصد الحسن،
ولد بنته، أثم له أبو هريرة معه. فبقيت فاطمة تزين الحسن، ثم خرج الحسن وهو يجري، تعرفون الولد الصغير يجري لمن؟ لجده عليه الصلاة والسلام. فيقول أبو هريرة: وإذ بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم يحتضنه ويسلم عليه ويقول: والله إنني أحبك فأحب وأحب من يحبك. هل الطفل يفهم الكلام هذا؟ لا يفهم، ولكن يريد النبي صلى الله عليه وسلم أن يبين أن الأسرة وأن الأهل وأن الأولاد وأن الكبار بحاجة إلى إيش؟ إلى إطلاق الحب والمشاعر الجميلة ما بين الأسرة. والنبي صلى الله عليه وسلم بين عليه الصلاة والسلام في التعامل مع الأسرة إيش؟ ذكر المحاسن، ذكر محاسن زوجتك. هل واحد منا قال: والله أن زوجتي والله أنا ما قصرت بين زملائها وبين أهلها وبين ربعها وجماعته، والله أنها هي اللي تقوم هي اللي تتعب ولا مستحيل. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول: كمل من الرجال الكثير، يقول: كمل من الرجال الكثير ولم يكمل من النساء إلا آسية امرأة فرعون ومريم ابنة عمران، وإن فضل عائشة على سائر النساء كفضل الثريد على بقية الطعام. حتى أن عائشة رضي الله عنها كانت تغار من خديجة، فلما النبي صلى الله عليه وسلم يذبح ذبيحة ويأتيه طعام غير ذلك فيقول لأهلها: اقسموا لخديجة، صحبات خديجة، قد ماتت هي صحبات خديجة. فغارت عائشة رضي الله عنها، قالت: ما بك من امرأة عجوز قد أبدلك الله بخير منها. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أخذ الوفاء، يذكر وفاء زوجته خديجة، أنها وقفت معه في بداية الوحي، وأن جاء منها الولد، وأنها عملت، وأنها دعمته بالمال، وأن أين هذا التعامل معنا في زوجاتنا؟ ترى بث الحب والمشاعر والوفاء للزوجة وإكرامها. ولذلك تقول عائشة رضي الله عنها في كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم يتعامل في بيته، قالت: كان يكون في شغل أهله. كيف شغل أهله؟ يساعد. هل تعرف أن مساعدتك لزوجتك في أي شيء أن يشعرها بإيش؟ يشعرها بالقرب، يشعرها بالحنان. لما تساعدها، ما هو عيب لما تساعدها في مثلا شل أغراض، ولا لو لقيت شيء موجود باقي في المطبخ تعمله، يجمنا. تقول عائشة: كان النبي صلى الله عليه وسلم في شغل أهله، فإذا سمع النداء قام وكأنه لا يعرفنا. حتى أن النبي صلى الله عليه وسلم كان عند عائشة في أحد لياليه، فأهدي له عسل من زوجته الأخرى، من أحد زوجاته. فلما جاء العسل وشافت عائشة أن من زوجة أخرى، فأخذت الصحفة هذه والكسر ورمتها كسرتها، والرسول موجود. فانظر يا إخواني، إيش لو كان هذا التعامل موجود عندنا، فما كان من النبي عليه الصلاة والسلام حسن التعامل، إلا أن أخذ يلقط بقية ما تكسر ويقول: غارت أمكم غارت أمكم غارت أمكم، دون أي عتاب، دون أي شيء. لذلك يا إخوان، والوقفات في تعامل النبي صلى الله عليه وسلم مع زوجته وأولاده وأهل بيته ينبغي لنا أن نتعلمها، لأننا بحاجة إلى الثقافة. إيش رأيكم في الثقافة الدنيوية؟ ناقص على شيء؟ الثقافة الدنيوية تنقصنا شيء؟ تعرفون نعرف نلبس؟ ما شاء الله علينا. نعرف نأثث، نعرف نشتري سيارات، نعرف ناخذ جوالات، نعرف نضيف. والله بسم الله علينا. تو ثقافة الدين التي بها السعادة في الدنيا والآخرة ننتبه لها. أسأل الله العلي العظيم كما جمعني وإياكم في هذا المكان يجمعنا مع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم في الدوس الأعلى بالجنة. كما أسأل سبحانه وتعالى أن يوفق ولي أمرنا ونائبه لما يحب ويرضى، ويأخذ بنواصيب البر والتقوى ويرزقهم بطانة صالحة. كما أسأل سبحانه وتعالى أن يغفر لي ولكم لآبائنا وأمهاتنا ولمن له حق علينا. أسأله سبحانه وتعالى من نسق لهذه الكلمة من الجهات المختصة والقائمين على هذا الجامع المبارك، ومن نشر ومن سجل، أن يجري لهم صدقتها وبركتها في أعمالهم وأولادهم وذريته. اللهم يا حي يا قيوم يا قوي يا عزيز، انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم بنصرك وأيدهم بتأييدك، وكن لهم معينا ونصيرا ومؤيدا وظهيرا. اللهم يا حي يا قيوم ثبت أقدامهم وسدد رميهم وارحم موتاهم واشف مرضاهم، إنك على ذلك قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.